على السلامة. اتأخرت ليه؟ الحمد لله اني وصلت اصلا. الحمد لله. حلمي، انا عايز الحاجات دي تتحمل على الطيارات وتبقى بره مصر في خلال نص ساعة. اعتبره حصل. يلا يا رجالة. طب وانت هتعمل ايه؟ انا لازم ارجع. عينيك في وسط راسك، ما تسيبهمش الا انا متأكد ان الطيارات دي عدت الحدود، فاهم؟ ما تقلقش. رحيم، خد بالك من نفسك. خليها على الله. رحيم بيه، اتفضل معانا. ولازمته ايه ده كله يا باشا؟ ما كنتوا كلمتوني في التليفون وانا كنت جيت لوحدي من غير الهوسه دي. هو انتوا مش معاكم نمرتي ولا ايه؟ انا بنفذ الامر سيادتك. طب تسمح لي اغير هدومي؟ ما انا مش هروح معاك كده. اه طبعا، خد وقتك. في ايه يا رحيم؟ يا لهوي، واخدينك على فين يا رحيم؟ راح فين يا رحيم؟ بس قول لي. ما تخافش يا حاج. ما اخافش يعني ايه؟ انتوا مش عارفين احنا مين؟ احكي لك كل حاجه الصبح واحنا بنفطر سوا. رايح فين بس يا رحيم؟ رحاب، ما تقلقيش. يا نهار اسود ومنعتني باشا. انا هروح بعربيتي. يعني ما ينفعش طبعا. رجالتي لو شافوني راكب عربيه تانية غير عربيتي احنا هنزعل وانتوا هتزعلوا. يلا بينا. يا نهار اسود ومنيل. رحيم، يا نهار اسود ومنيل يا رحيم. رحيم، واخدينه على فين دول؟ انا عارف. هات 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 هات. محمود، يلا بينا عشان نحصل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرماً. ده لسه برضه بتلبس جزم إيطالي يا أحمد بيه. مش هين عليك تقول جمال؟ لساني ما بينطقش غير باللي في قلبي. احنا سايبينك بقالنا فترة ومش عايزين نضغط عليك. اوعى تكون فاكر نفسك لسه رحيم بتاع زمان. مفيش حد بيفضل على حاله. انت هتخرج بكرة. مش تسألني ليه؟ مش هتفرق. أنا لو عن نفسي مش عايزك تخرج من هنا أبدا. الدنيا اتغيرت واللي كنت فيه راح ومحدش هيقبلك. البلد ما بقتش زي زمان والنظام اللي انت كنت مسنود عليه اتغير. هتبقى لوحدك وبطولك وانا مش عايز اكتر من كده. جرايه عبوده، بدل ما تقول لي حمد لله على السلامه. الحمد لله على السلامه. بص يا حلمي، قطمه احسن من نحته. الفلوس اللي انت خدتها ترجع بمكسبها. كون ان انت اتقنطرت في البضاعه ده فيلمك يابا، تنهي بمعرفتك. الفيلم ده احنا داخلينه سوا، ها؟ والحوار عليك وعليا. عليك وعليا يعني ايه؟ لا، مش عبوده اللي يتقنطر في فلوسه. عبوده كده هبت منك قوي. لا، ده لما بتهب مني طرطش دم. ده طرطش دماغك. مفيش كوبايه شاي يا رجاله؟ واحلى شاي على ميه بيضاء يا رحيم بيه. على طول يا صاحبي عامل نوش كده. قلت اعمل استقبال يليق بمقامك. هو في ايه؟ ان حلمي واكل عليا فلوسي وانا عايزهم. قلت ايه؟ قلت ان صاحبك واكل عليا فلوسي يا رحيم بيه. استعوض ربنا فيهم. يعني ايه؟ يعني يعوض عليك ربنا. انا شايف ان انت لسه خارج من السجن ومحتاج تريح، ونبقى نتكلم بعدين. يلا رجاله. يلا يا رجاله، كل واحد يروح لحاله. يلا رجاله. يلا رجاله، كل واحد. يلا رجاله. الحمد لله على السلامه. الحمد لله على السلامه يا رحيم. خرجت امتى؟ النهارده. ابويا فين يا حبيبي؟ انا ابن ابويا واموت لو شفتك يوم ما احني، ده انا ابن ابويا تعبك ووجعك يذبحنيش. معاش ولا كان اللي يخليك يا عبا في حياتي تتحوي، معاش ولا كان قدامك ومداسك. لو كنت يوم قصرت سامحني يابا، سامحني انا ابن ابويا. لو شفت خير في الدنيا يابا انت اللي عملته، وقريت كتاب الحياة ومنك اتعلمته. انا لما قلت يا سند وقف لابويا وعند وشال همي وريحني ما تقلقش يا رحيم، هنلاقيه. هيروح فين يعني؟ الحمد لله على السلامة يا رحيم بيه، مستنيين بقالنا كتير. رحيم فين؟ الحمد لله على السلامة يا رحيم بيه، مستنيين بقالنا كتير. رحيم فين؟ احمد بيه. كويس انك جيت رحيم اهو، وعماد كان خاطف داليا، وكويس حضرتك وصلت يعني. استنى يا خالد، خليك انت شويه. ايه ده؟ انتوا متفقين مع بعض؟ مش محتاج اقول لكم، المكان كله متحاصر عشان مصلحتكم، كل واحد يسلم سلاحه. تمام يا باشا. يعني ايه؟ يعني انتوا هتسيبوه؟ انتوا مش عارفين ان ده مجرم؟ مش عارفين عمل ايه؟ احنا عارفين كويس قوي يا مدام هو عمل ايه. يعني انت كنت بتشتغل مع الداخليه؟ مش انا قلت لك في حاجات كتير انت ما تعرفيهاش؟ خساره خالد، انت اخر واحد في الدنيا توقع انه يخون. لا يا احمد بيه، نزل سلاحك يا خالد. انا مش خايف. نزل سلاحك. مش هنزل سلاحي وما تدينيش اوامر. نزل سلاحك. مش هنزل سلاحي. داليا، انا مش هعرف اعيش من غيرك يا داليا. عماد، انت عارف كويس قوي ان عمري ما حبيتك، وان طول عمري بحب رحيم، واني لجأت لك بس هروب من حبي ليه. يعني ما ينفعش برضه اسيبك لحبيب القلب واروح اتحبس. طب خليها اعدام بقى وتعالي معايا. أشوفكوا بخير وسامحوني، محدش يزعل إني سبتكم ومشيت. أشوفكوا بخير وافتكروني، وسايب ذكريات وكوام من الحواديت. أشوفكوا بخير وسامحوني، محدش يزعل إني سبتكم ومشيت. أشوفكوا بخير وافتكروني، وسايب ذكريات وكوام من الحواديت. أنا في مكان أكيد أحسن، ولا بزعل ولا بحزن، بلاش الدمع يستحسن مدام قدامكوا لسه كتير. انا بمكان اكيد احسن، ولا بزعل ولا بحزن، بلاش الدمع يستحسن مدام قدامكوا لسه كتير. اشوفكوا بخير. سلامي لكل واحد له غلاوة، ولكل لحظة عشتها وذكرى طلعت بيها. سلامي للبراءة والشهوة، والسلام أمانة للأماكن اللي رحنا فيها. أنا في مكان أكيد أحسن، ولا بزعل ولا بحزن، بلاش الدمع يستحسن مدام قدامكوا لسه كتير. أنا في مكان أكيد أحسن، ولا بزعل ولا بحزن، بلاش الدمع يستحسن مدام قدامكوا لسه كتير. أشوفكوا بخير وسامحوني، محدش يزعل اني سبتكم ومشيت، اشوفكم بخير وافتكروني، وسايب ذكريات وكوامر الحواديت، اشوفكم بخير